داير هاد السروال؟ هذا السروال ديال كوبوي جوردن، شو شحال داير؟ كان ب 400 اورو. واش دابا انا شحال وانا في مورسيا عمري عرفت راه كاينه واحد النايك هنا في لانوريا. نزل مورسيا راه غيعرفوها. انا دابا غادي ندخل لها ونشوف الهوشه واش فيها ولا لا. هي هادي الخوت، لانوريا النايك، شوف واش فيها l'affaire ولا لا. المهم غندخل ونبارطاجي معكم الخوت. باينة خاويه، باينة ما كاين لا هوته لا والو. المهم غنحيدو الشك وصافي. انا ندخل نشوفو ونحيدو الشك. واحد البياسه بعدا كانت عندي بحال هي هادي، شحال دايرين ليها؟ هذا ما داير فيها لا solde والو، كنت كناخذ تقريبا بشي 50 اورو. ها دايرش فيهم ال solde هادو، حتى هما ما دايرينش فيهم ال solde، 45. باينة ما كاين حتى شي حاجه. غنشوفو عاوتاني السراول هادو، تا هما هادو واخا موديل قديم قدام. هاد الموديل هذا 41 اورو. هادي شحال داير؟ 120، 115. ترى هاد الموديل. ها الخوت الاشمينه ديال لانوري، ها شوكوبر، ها 130. ها غنشوف تما داير ناقص 30%، ناقص 30% كيف ما كتشوف. ها ها شو شحال دايرة؟ 200 اورو ناقص 30%. دابا ما يهربش ليكم، دابا هاد البياسه 200 اورو، يعني 200 اورو ناقص 30. كوداسات هذا تقريبا شي 48 اورو ناقص 30%، غالي. ها ترى كي ترى طالقين على بنادم، ها 30% وشي. شو شحال داير هاد ال Air Force هذا؟ نقول لكم دابا دايرين 30%، اقل حاجة هي 30%، ما كاين لا 50 لا والو، 30%. وكتمشي تشوف الثمن مريقلين. دابا بحال هذا شو شحال داير؟ 90 اورو. دابا هذا 90 اورو، في اوتليتات اخرين كنلقاو تقريبا ب 41 اورو ناقص 50%. باش كتاخذ سروال بحال هذا ب 20 اورو، شحال داير ناقص 30%؟ 90 اورو. كيضحكوا على الوقت. ها اخيب outlet جيت لي في حياتي هو هذا اللي كاين في السروال ديال كوبوي جوردن، شو شحال داير؟ كان ب 400 اورو ودابا رجعوه 280 اورو. اغلى سروال شفتو في حياتي وديالاش؟ ديال كوبوي. الخوت بانت لي واحد البياسه هنا ياك، ولكن الثمن ما عجبنيش. شو شحال داير؟ 100، 160 اورو ناقص 30%. ما فهمتش هاد الاثمنه من جابوه. راه النايك Factory غتدخل وما غتلقاش هاد الاثمنه، وهاد ال outlet اللي كاين في مورسيا كتلقى هاد الاثمنه. ما فهمتش، فهمت.